بسم الله والصلاة والسلام على أشرف خلق الله محمد بن عبد الله عليه أزكى الصلاة والسلام. صلوا عليه وسلموا تسليما. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة أم أيوب. اليوم راح إن شاء الله بإذن الله نكمل معكم مراجعة دروس السنة الخامسة ابتدائي اللي كنت بديتها هذه فترة. بديت معكم لو بروجي نيميرو 1 في اللغة الفرنسية بيان سور اللي يتكلم على لو زو. درنا فيه دو سيكونس. دونك بدينا لا سيكونس الاولى درنا فيها دو بارتي، قسمتها على دو بارتي هكا باش ما نتخلطوش، باش نروحوا غير بالعقل. دونك اليوم ان شاء الله راح نديكم لا دوزيام سيكونس. دونك لا بروميير سيكونس تهضر على لا غازيل، قلنا بوف بيتيت غازيل، وهذه لا دوزيام سيكونس هي تهضر لنا على لو فينيك، على لي توجور في المحور تاع لي زانيمو. العنوان تاعها سي ان فري فينيك. دونك elle présente l'état d'un animal ou présenter l'état d'un animal. نبداو على بركه الله. لا سيكونس هذه راح ندير فيها ايضا دو بارتي. نبدا لكم لا بارتي الاولى هذه فيها ليكسيك والغرامير، ولا بارتي اللي جايه ان شاء الله نديرو فيها لا كونجيغيزون، ونديرو فيها لورثوغراف، ونديرو فيها لا برودكسيون اكريت. دونك لا بارتي هذه غادي نبداوها بالليكسيك. ليكسيك واش فيه les adjectifs ordinaux. C'est quoi adjectif ordinal ou le nombre ordinal؟ هو شرحته باللغة العربية، هو الصفة العددية الترتيبية. معناته نضيف إلى الرقم النهاية اي او اكسون ام او اي ام. باغ اكزومبل نعطيكم الرقم 2، نقول لكم رجعوه لي ان adjectif ordinal، تقولوا لي دوزيام 3، نزيدوا لها اي ام تولي troisième. Par exemple, j'habite au 4e étage, 5e, 6e, 7e, 8e, 9e, etc. حاجة سهلة. راهم دايرين لكم عليها تمارين تسيبوهم في دفتر الأنشطة. جبت لكم الصفحة تاعها، هي الصفحة رقم 20، والتمرين رقم 1 ورقم 2. كملنا مع الليكسيك، نروحو لا بارتي غرامير. في لا بارتي غرامير دارونا لي فيرب ديتا. واش معناتها لي فيرب ديتا؟ لي فيرب ديتا هما افعال الحاله او الصفه، زعما كيما نقولوا الصفه تشير الى الفاعل وتصف حالته. هذا هو الشرح تاعها. عطاونا امثله على افعال ليتا او لي فيرب ديتا. عطاونا لو فيرب être، لو فيرب paraître، sembler، avoir l'air، demeurer، devenir et rester. هذا التمارين تسيبوها في الصفحة رقم 23، التمرين رقم 1 ورقم 2. نعطيكم ان اكزامبل على لي فيرب ديتا. باغ اكزامبل نقول لك انايا il paraît triste، quelqu'un paraît triste. il a l'air méchant. Donc méchant، il a l'air méchant. avoir l'air conjugué il a l'air méchant. هذاك الشخص يبان بلي ماشي مليح، هذاك الشخص يبان حزين. دونك توصف الحالة تاع الشخص. هذو هما لي فيرب ديتا، لازم يحفظوهم التلاميذ، يعرفوا باللي كي يسمع باغيتر يعرفها بلي ستان فيرب ديتا، كي يشوف سومبلي يعرفها بلي ستان فيرب ديتا، وهكا تسهل عليه الامور. يروحوا للصفحة كما قلت رقم 23، التمرين رقم 1 ورقم 2. موضوع اخر في توجور في الغرامير، لادجيكتيف اتريبو اللي هو باللغة العربية النعت الخبري أو المسند. معناتها كي نعطيكم ان اكزامبل نقول لكم جو سوي فورت. بون نضحك معكم، جو سوي با فورت، مي سي ان اكزامبل. جو سوي فورت. الوغ فورت أنا قوية. دونك فورت هذه هي الصفة اللي توصفني أنا. tu es bon. donc bon هذيك هي l'adjectif attribut. vous êtes généreux يعني أنتم كرماء. donc كريم هو l'adjectif attribut، يعني هذه هي الصفة اللي توصف الشخص. دونك هادو l'adjectif attribut يتمشى بزاف مع فعل الكينونة اللي هو le verbe être. دايما تصيبوا قدامهم le verbe être. fort، méchant، bon، gentil، charmant، etc. donc دايما تصيبوا قدامهم le verbe être. هذا هو l'adjectif attribut. حاجة سهلة ماهوش صعيب بزاف. لاباج تمارين في لاباج 23 l'exercice نيميرو 3. روحوا شوفوهم حلوهم وإن شاء الله ربي يوفقكم.
توجور في الغرامير لو كومبليمون دوبجي انديريكت باللغه العربيه هو مفعول به غير مباشر. انديريكت معناتها غير مباشر، هو يكون ينتمي الى جمله فعليه، معناتها تلقوه في جمله فعليه يسابقه الفعل ويفصل عن الفعل بحرف جر. دائما تصيبوه كاين الفعل ومن بعد كاين حرف جر ويجي هو لو كومبليمون دوبجي انديريكت. كاين تاني حاجه واحده اخرى تقدروا تعرفوه بها، انكم تبوزو لا كيستيون. دونك vous posez la question de quoi, de qui, à quoi. دونك هذه كي تطرح هاد لا كيستيون وتجاوب، دونك هذيك الاجابه هو لو كومبليمون دوبجي انديريكت. باغ اكزومبل نعطيكم اكزومبل، il écrit à ses parents. je pose la question, il écrit à qui? Donc je réponds à ses parents. Alors ses parents هما le complément d'objet indirect. هنا تمارين مفصلة تسيبوها في الصفحة رقم 26، التمرين رقم 8. اضربوا عليها طلة وشوفوها. لا فراز نيجاتيف أو جملة النفي. هنا ديجا شفناها في البروجي في لا سيكونس الأولى الثانية، شفنا لا فراز نيجاتيف. دونك هي جملة النفي، بصح هنا غادي نستخدمو نو اي ريان و نو اي جامي. نعطيكم اون فراز من بعد نردوها، نعطيكم اون فراز افيرماتيف ومن بعد نردوها اون فراز نيجاتيف. نقول باغ اكزومبل جو جيت لي بابي بار تير. كي نقول لك ردها لي نيجاتيف شدير تقبض نو اي ريان، تحط نو قبل لو فيرب تقول جو نو جيت وجامي تحطها مورا لو فيرب. دائما نو تجي قبل لو فيرب وجامي تجي ابري لو فيرب. جو نو جيت جامي لي بابي بار تير. هذه هي. تصيبوا تمارين تاني في الصفحة رقم 26، التمرين رقم 10. كملنا مع لا فراز نيجاتيف. نروحوا لي برونون سوبستيتو توجور في الغرامير أو الضمائر البديلة. تعرفوا كاع الضمائر جو تو إل و إل إكسيتيرا. هنا عطاونا إل و إل أو بلوريال تاع الجمع. نعطيكم ان اكزومبل، مي بارون معناتها والديا، مي بارون فون à la Mecque. كي نعوضوا لو سوجي اللي هو مي بارون، دونك لي برونون هادو يعوضوا لو سوجي. دونك مي بارون رجعوهم ils vont à la Mecque. هنا باسكو مذكر. لي في سون بيل، لي في مؤنث دونك نقولوا elles sont belles. هادو هما لي برونون سوبستيتو. ان شاء الله تروحوا تاني للتمرين في الصفحه 24، التمرين رقم 6 يوضح لكم بزاف هذا الجزء. دونك هذا واش كاين في لا بارتي الاولى تاع لا دوزيام سيكونس. l'adjectif ordinal, le verbe d'état, l'adjectif attribut, le complément d'objet indirect, la phrase négative et les pronoms substituts. ان شاء الله تكونوا توضحت لكم الامور شويه في الترتيب تاع الدروس وفي فهمها، على الاقل توضحت لنا الامور. كي ديروا هاد التمارين اكيد راح تزيدوا تفهموا بوكو بليس ونزيدوا لي سوجي مع هايتو. ماهيش حاجه صعيبه، برك يليق لكم الممارسه. في الاخير واش نقول لكم، نورمالمون راني كملت هذه لا بارتي من لا دوزيام سيكونس. ان شاء الله استناوني في البروشين فيديو باش نكملوا لا دوزيام سيكونس هذه، ومن بعد ان شاء الله باذن الله نروحوا ندخلوا للبروجي نيميرو 2. نتمنى ان شاء الله التوفيق لوليداتنا كاع، ان شاء الله يا ربي ينجحهم، وان شاء الله تاني قبل هذا الشيء كاع ان شاء الله ربي يرفع علينا هذا الوباء وهذا البلاء ان شاء الله يا ربي، وترجع حياتنا كما كانت. وان شاء الله انتم الوالدين ربي يحفظكم وربي يقدركم وتعبكم هذا ما يضيعش، راكم ساهرين على ولادكم وراكم مغبونين عليهم. ان شاء الله يا ربي تعم الفرحه في كل دار، وان شاء الله ترجع حياتنا كما كانت، ويرجعوا مساجدنا وترجع صلاتنا وترجع ايامنا الحلوه ان شاء الله يا رب. نتمنى التوفيق للجميع. ما تنسونيش من صالح الدعاء، ادعوا لنا، ادعوا لي وادعوا كاع للناس، دعوه الغريب مستجابه. وتاني ما تنساوش كومونتوا لي، اعطوني كاش ملاحظات، اعطوني كاش ما خصكم، ديروا لي تاني ابوني، هيا لي جيم. هذه هي، وان شاء الله نكونوا عائله واحده ونتفارقوا بلا ذنوب. السلام عليكم.